ومن أظلم ممن منع مساجد الله يذكر فيها اسمه ويسعى في خرابيها أولئك ما كان لهم يدخلون إلا خيرا في الدنيا آخرة ولا في الآخرة يوم عظيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم وقالوا اتخذ الله سبحانه بل له ما في السماوات كله قانتون بديع السماوات وإذا قضى أمرا فإنما يقول كن فيكون وقال الذين لا يعلمون إلا كلمة تعطينا كذلك قال الذين لا يعلمون قوم مثل قوله تشابهت قلوبهم قد بنينا على آيات لقوم يوقنون أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تبصرون ولا أصحاب الجحيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن الهدى هدى الله واتبعت من بعد الذي جاءكم ما رحم الله به ولي ونصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه قد جاء أولئك يؤمنون به ويكفرون به فأولئك هم الخاسرون يا بني إسرائيل وأني فضلتكم العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن ولا يقبل منها شفاعة ولا يأخذ منها عدل ولا تنفعهم شفاعة ولا ينصرون وإذا ابتلى إبراهيم ربي بكلمات فتم قال إني جعلك الناس إماما قال وزوجتي قال إن هذه الظالمين وجعل بيت مثابة الناس يومنا واتخذوا من مقام إبراهيم صلى الله وإنا إلى إبراهيم ونسباته وقال وإنا إلى إبراهيم ونسباته ونسباته وعيسى وأيوب وأرسل مسلم وعدي الله وزبورا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا مقام إبراهيم صلى الله وإنا إلى إبراهيم إسماعيل طاهرا والطير الطائفين والعاقبين والركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات ومن آمن بالله واليوم الآخر قال لهم كفروا فأنتم قليلا ثم اضطروا إلى عذاب مثل المسير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من بيت إسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا وسفيه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن قال رب مسلم قال أسلمت رب العالمين وصبي بني يعقوب وصبي إذ قال أبو رب مسلم قال أسلمت رب العالمين وصبي بني يعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون كنتم شهداء إذ جاءكم الموت إذ قال بني ما تعبدون ما دين قالوا نعبد إلهك وإله إبراهيم وإله إسحاق وإله له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون وقالوا كونوا هودا وساعة تذكروا بالله بالله إبراهيم حنيفا وما كانوا مشركين قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإثباته وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من رب العالمين فريق منهم ونحن له مسلمون فإن آمنوا بمثل ما أوتي فيه فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكم الله وصبر عليهم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون قل أتحاجون في الله وربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم